تملك هذا الشاطئ الأخاذ من بحر مرمرة واحصل على شقة الأحلام ضمن مشروع حياة البحر في المنطقة الساحلية الجذابة منطقة بيوكتشاكمجا. يبعد 5 دقائق عن نخبة الشوارع الاستثمارية شارع الإي 5، 12 دقيقة عن مول مرمرة بارك الشهير، 15 دقيقة عن جامعة بيوكتشاكمجا. يضم مرافق خدماتية مميزة كي تشعر بحياة أكثر أناقة، مساحات واسعة عائلية. احصل معنا على خصم على الكاش يبلغ 10% بالإضافة إلى نمط تقسيط طويل المدى. مع أريزونا، للثقة عنوان.